أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام إلى أشرف الأنبياء والمرسلين. فالإخوة المستمعين لكم التحية جميعا. فكان طولنا منكم من الجديد، اليوم جيناكم برباعيات في حق أخوي يوسف الحسين الشيخ إبراهيم، ذكر الله بالخير، من أهل أولاد عون المسكن أضاة الشيخ. فالتحية لأهلنا في أضاة الشيخ بصفة عامة، والتحية خاصة لأهل أولاد عون. فبيقول أولاد عون قبيل فيل ما اندخر موجودكن، بدر الإنجليز خاضت حروب وجدودكن، مع دولة تشاد واللي براكز حدودكن، وفي حرب الكرامة الآن ثبت وجودكن. أولاد عون قبيل كل الزمن بدخركن، والشي اللي بيقدم للقبيل فخركن، قدر ما أغني في حروف الغوافي اذكركم، بشوف قصرت يا سياد البلد في شكركن. أخويا في مجال الشورى ديما بخاير، والشلبي اللي بقص رقبة خصيمه ويضاير، يطلع الصعب دايما بيقطع دايره، ما بتخجل الجاهل التقود ومسايره. طرشلو المطبق للخصيم كياته، بسيوح الملطخة بالدموم ضرعات، درع الأصفر اللي بتدفق اندوماته، كيف جبل الحراس حين اتحر في ثبات. أخويا القلب من دنس الرزايل جاف، حبيب السير حسن فارس قبيل تكاف، مناضل للجميع ما عندك أي أصناف، اللي بالضرب عيك كان يقبلوا الإزعاف. أخوي في الله مو قوة مصالح ومادة، وأخويا في المواقف زي جبال الساد، يصدف المعارك والخيول الشادة، كم ناسف مندر بالسيوف الحادة. مو غنيت في أخوي والله قلت كتير، في مدح الغوافي بتعجز التعبير. شيخ يوسف موفق في أمامك سير، في راي المواقف تبقى لها أمير. مو غنيت في أخوي والله قلت كتير، في مدح الغوافي بتعجز التعبير. شيخ يوسف موفق في أمامك سير، في راي المواقف تبقى لها أمير. مع تحيات الأمين حامد حمد، وأخي العزيز الغالي جدا، وأهل أولاد عون بصفة عامة، تقبلوا مني هذه الرباعيات البسيطة، فشكرا جزيلا، جزاكم الله خير. كل الجديد والحصري على قناة الفنجري المحترف.